جبت لكم آية الجديد. طبعا وصفة خطيرة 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 جدا للتبييض ولإزالة التجاعيد. ما كتخليش تكماش، ما كتخليش هاد الخطوط اللي كتكون حول العين ولا حول الفم شي حاجه زوينه زوينه. البنات راه غادي تخليكم بلا عقل. والمشكله بان هاد الماسك هذا اللي غادي نعطيكم راه كيتباع باثمنه باهظه خياليه. غادي تصاوبوه في الدار بوحدكم، كيجي على هاد الشكل البنات، كيعطيكم واحد اللمعان للوجه وكيعطيكم واحد التبييض فوري وكيجبد البشره وكيحيد التكماش. زوين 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 بزاف. شوفوا كيفاش دايره البنات، راه زوين خطير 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 وبثلاث مكونات فقط، ما غاديش تحتاجوا فيه مكونات كثيره. ها انتم البنات شوفوا غادي ديروه وغادي ترحموني عليه وغادي يولي هو لا باز عندكم في الدار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني وأخواتي، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم المفاجأة الكبرى اللي استنيتوها شحال هادي الوصفة الصحراوية اللي كنت تكلمت لكم عليها في واحد اللايف، اللي كتزول التجاعيد، كتعطيكم بوتوكس زوين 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 بواحد التكلفة قليلة جدا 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 وبمواد طبيعية للغاية. يعني داكشي كله بيو، ما عندكش مناش تخافي. كتجعل الوجه يكون مجبد وكتعطيه واحد النضاره وكتحيد هذوك الخطوط. مثلا البنات اللي كيكونوا عندهم الخطوط هنا حول العين او لا حول الفم اللي كتضحك، كيكون عندها هاد لاطخاس هذا ديال التعابير ديال الوجه سواء حول العين او في الجبين، او كاينين بزاف اللي عندي ديال البنات كيشكيو من هاد الخطوط او لا هاد البلاصه هذه اللي كيكونوا فيها هادوك الشراطي. الوصفه البنات سهله ماهله، فيها مكونات بسيطه وقليله جدا جدا جدا. غادي تعجبكم انا متاكده مليار في المية، وغادي توليو مدمنات عليها لانها تستحق. سبق لي وحطيت لكم الوصفه ديال اللبان الذكر الغنيه بالكولاجين، طبعا لان التجاعيد كتجي من الكولاجين ناقص في البشره. يعني ان ما حد الانسان كيزيد في العمر، وكاينين حتى مالين 20 عام و30 عام كيكونوا عندهم تجاعيد. علاش؟ لانه كيخليو البشره ديالهم تجف ما كيتهلاوش فيها، يعني ما كيديروش ليها دي ماسك اللي كيغديوها وكيجبدوها. راه ضروري انكم تعتنيو بالجمال ديالكم، هذا الشيء راه ضروري. الوصفه ديال اللبان الذكر لا يعلى عليها، زوينه. والمكون اللي غادي نعطيكم اليوم لاول مره غادي نتكلم عليه في قناتي وهو العلك الصحراوي. العلك البنات، العلك زوين بزاف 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 بزاف. اللي ما كتعرفوش انا غنوريه لكم دابا، ونوريكم الاثمنه، نوريكم الطريقه باش تصاوبوا واحد الكريم اللي كيتباع بالزبابل ديال الفلوس. راه بحال لبان الذكر، غير وكان الا صوبتيه بوحدك تكلفه طايحه جدا، يعني منخفضه للغايه، وفي نفس الوقت راه كيحصلتي على واحد الكريم اللي غادي تشريه راه كيتباع ب 600 درهم 700 درهم الكريم. والمواد الاساسيه فيه هي اللبان الذكر او لا العلك او لا. راه سبق لي وحطيت لكم حتى الماسك ديال المعدنوس. نتوما عارفين بان المعدنوس المواد الطبيعيه اللي فيه راها غنيه بالكولاجين، يعني كيعالج التجاعيد يعني بواحد الشكل رهيب. بلا ما نطول عليكم الحبابات ديالي، مرحبا بكم مره اخرى. مهما رحبت بكم ما وفيتكمش حقكم. واحد الحاجه راني نسيت ما ذكرتهاش، راه ما كيخليش الهالات. البنات اللي عندهم هنا كحل وهنا كيكون داكشي يعني ناتج على الارهاق وعلى السهير وعلى بزاف ديال الحاجات. اعتذر البنات تقطع لي التصوير، جاتني الكحه. المهم ما علينا، غادي ندوزو دابا للتطبيق مباشره بلا ما نطول عليكم. ولكن قبل ذلك غادي نطلب منكم واحد الطلب، ما تنساوش لي ابوني في لاشين. اللي اول مره كيشوفني ما تنساوش لي اللايكات والبارطاج ديال الفيديو. هانتوما بنات غادي تجيبوا واحد الكاسروله تكون صغيره بحال هكا ياك، وغادي ديروا فيها نص كاس. شوفوا الحجم ديالو، الكاس اللي استعملت ديال الحليب صافي، نص كاس كافي. غادي ديروها فوق البوطه بوحدو حتى يغلي، وغادي نوريكم شنو غادي ديروا به. هانتوما بنات بعد ما كيغلي الحليب كنوجدوا اللبان العلك الصحراوي. عقلوا عليها، العلك الصحراوي هذه راه وصفه من صاحبتي صحراويه، راها مضمونه مليار في المية. ردوا البال ان الاخوات اللي في الصحراء كيكونوا ما فيهمش تجاعيد بزاف. علاش؟ لانه هما كيامنوا بالوصفات الطبيعيه، كيامنوا بشي حاجه سميتها لي ماسك، شي حاجه سميتها نتهلا في الجمال ديالي. فهمتوني؟ غادي ديروا العلك الصحراوي. انا نقربوا لكم وغنقول لكم الاسم ديالو. بالنسبه للدول الاخرى، جميع الدول الاخرى العربيه كيقولوا ليه الصمغ. العربي هو هذا الصمغ او لا الصمغ، راه هو هذا البنات. شوفوا غادي تمشيو عند الاعشاب اللي كاينين في الجزائر، في تونس، في ليبيا، في السعوديه، في لبنان، راه نفس الاسم، راه سميتو الصمغ العربي. صافي غادي تاخذوه مع حد الحليب باقي سخون،
لانه هو شنو كيدير بحال الجيلاتين، يعني الا ما تحطش في السخونيه ما يذوبش. يعني ضروري انك تسخني الحليب مزيان. الا لقيتي انك ديري الحليب كامل الدسم يستحسن انك ديريه من الاخر، غادي نبقاو معاه حتى يذوب، صعيب لينا باش يذوب، او غادي نضطروا نردوه للحمام ماري عاد باش كيذوب، راه ما كيبغيش. باش نتفاهموا، هو الحليب باقي طالع منه البخار كما كتشوفوا، وشوفوا واش غيدي منه شي حاجه ولا لا. كيولي بحال راه ما لحقوش وسماوه لعلك، ها لذيذ وكيتجبد، يعني كيولي بحال العلكه، راه علكه نيت، غير هو ما نعرفش كيفاش نقول لكم، كيولي بحال ليساق، راه هو هذاك الاصلي. الا كان ما كيتلصقش عادي راه ماشي مزيان، كيكون هو الحجيرات ديالو بحال الكريستال، كيبرييو وكيلمعوا بحال الزاج، وهو هذا اللون ديالو هكا ذهبي. ها نتوما شوفوا اللون ديالو كيفاش داير. غادي نحاول نذوبو، انا غادي نرجعوا الباناغي حتى يذوب ليا، عاد نرجع معكم باش تشوفوا الكريم اللي غادي تحصلوا عليه كيفاش داير. هانتوما البنات شوفوا، بعد ما خدمش ليا حمام ماريا شنو وليت درت؟ وليت حيدتو سخون ياك، شوفوا دابا ها حيدتو سخون وانا نديرو في الميكسور، ضربتو هكا بالباطور هو يتهرس عاد باش ولا كيذوب معايا، ودرت ليه عافيه مهيله كما كتشوفوا. راه الا جهدتي ليه العافيه غادي يتحرق ليك، فهمتي؟ حاولي ما امكن انك ديري. انا كما كتشوفوا معايا درتو في الميكسور هذا ديال العطريه، ردوا البال كيفاش غادي ينزل داير، شوف شفتوا؟ الا عذبك ما بغاش يذوب لك وخدا لك وقت طويل، هذا هو الحل انك تسربي دغيا. شوفوا كيفاش كيلصق في الميكسور، ما عرفتش واش باين لكم ولا لا، عادي لانه راه علك، راه ما وصلوش وسماوه العلك حتى كان علك النيت. صافي ها نتوما شوفوا دابا راه هذا هو القوام اللي بغينا نحصلوا عليه، راه باقي واحد الفتيفات لتحت معليش غادي يذوبوا. صافي هكا يدك فيه، وحذاري انك تنزلي على النار وتمشي ديري شي شغل، راه غادي تحرق يدك، تبقى هنا. صافي انا غادي نرجع معكم باش نوريكم الاضافات اللي يمكن لكم تعملوها لهذا الكريم هذا. شوفوا البنات بعد ما وجد لينا الكريم ديالنا، شوفوا القوام ديالو كيفاش كيكون معسل. شوفوا كيفاش كيلصق في الكاسرونه، ردوا البال بلاتي نبين لكم. ها انتم شوفوا شفتوا باش قلت لك يدك تبقى فيه، شوفوه مزيان. غادي نجيبو دابا واحد القنينه ديال الزاج اولا شي بواطه، المهم فاش غادي تنزلوه عاد باش تضيفوا ليه شي حاجه، ما تضيفوهاش ليه هنايا. نتوما البنات بعد ما جبنا هاد القنينه يعني فارغه ومغسوله من الاحسن ديال الزاج بالزربه، جيبوها يعني يكونوا موجدينها قبل، راه كيتجمد. ها نتوما شوفوا شنو غديروا، غادي تخويوه هنايا بهاد الطريقه هكايا، بغيتي تصفيه صفيه، الا بان لك بقاو فيه يعني شي حاجه اللي هي قاصحه مازال راه هي لتحت صفيه. شوفوا كيفاش كيولي بحال شي كراميل، شتي كيولي ثقيل. هاد الكريم هذا غادي ترحموني عليه الى ما مات. صافي غادي تجيبوا المكون اللي غادي تضيفوه هو زيت الورد البنات. زيت الورد مزيان للبشره، مزيان للتجاعيد، مزيان للحبوب، مزيان للاثار ديالو، مزيان للتصبغات، خدام بزاف ديال الوصفات. كنصحك انك تقلبي على زيت الورد الاصلي، يعني شي حاجه اللي تكون مزيانه موثوق فيها، اولا شريها من البارافارماسي الا ما عندكمش العصاره. الا كاين شي واحد اللي كيعصر الزيوت من الاحسن، ما كانش غادي تشريه من البارا. المهم تكون شي نوعيه مزيانه، مفيد ماشي غير للبشره وكذلك للشعر، لبزاف ديال الحاجات. هذا ضروري انه يكون عندك في الدار، وغادي تاكدي منه بانه فري. ملي غادي ديري ليه هكا كتلقايه ثقيل في اليد. شوفوا شفتوه انه ماشي كيجري بحال الماء، بحال لحتي الماء. الريحه ديالو غزاله بزاف. غادي ديري هنايا واحد 6 درشات، صافي يكفي. صافي غادي ديري شي 6 درشات اولا مقدار ملعقه صغيره ديال زيت الورد. بالنسبه للاخوات اللي غادي يقولوا لي في التعاليق ما عندناش زيت الورد منين غنجيبوها، ما كاينش منين نشريوها، ممكن تعوضوها هنايا بزيت اللوز الحلو ياك. من الاحسن انا كنأكد عليها زيت الورد مع العلك خطير بزاف. ولكن في حاله الا ما لقيتيش وبغيتي تطبقي الماسك، معليش انك ديري هذا التغيير هذا، يعني تغيري الزيت، ديري زيت الارغان او الاصلي او زيت اللوز الحر، يعني تكون شي زيت عصرات يعني ردوا البال مع هذا الشيء، راه كاين يعني اختلاف كبير في هذا الشيء.
صافي هذه هي الوصفه. غادي تبداو تشدوها قبل لا تطبقوها على الوجه ديالكم، خاص يكون مغسول. انا نرجع معكم دابا باش نفهمكم اكثر وتشوفوني ونشوفكم. انا دابا راه كيتهيأ ليا راني كنشوفكم. المهم معليش، غادي تغسلوا وجهكم بالماء والصابون عادي، يكون بشره نقيه. هذا الماسك تيبغي بشره نقيه صافي. وغادي تبداي كتشديه وانت كدوزي على وجهك. هو راه كيلصق كينشف، خاصك ما تبقايش تهضري ملي ديريه، لان يعني هو كيدير كيبس، غادي يخلي لك تجاعيد عوض ما يحيد لك التجاعيد. كيعطيك واحد البريون لوجهك اولا واحد اللمعان للوجه خطير بزاف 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 بزاف. وشوفوا راه ما عندوش لون، شفتوه ما عندوش لون، هذا هو العلك الحقيقي. اما هذاك اللي كيكون بيض يعني بحال اللون ديال هذه ماشي هو، بعد ما كيطيب يولي لك بحال اللون الابيض الناصع، راه ماشي علك هذاك، فقط شي تخربيقه راه هي تماك، لان كيتشابهوا. ردوا البال انه كيشبه نيت اللبان الذكر. حنا هنا ما كنهضروش على اللبان الذكر، كنهضروا فقط على لك زوين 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 البنات. بالنسبه لهاد الكميه اللي خدمت بها انا راه 5 دراهم مغربيه، راه دارت ليا هذا المقدار هذا في نصف كاس حليب. كما قلت الحليب من الاحسن انه يكون كامل الدسم، لان هذاك اللي كامل الدسم ياك راه كيعطيك واحد الرطوبيه، واحد ترطيب البشره خطير، لان هذوك الدهون اللي فيه مزيانين صافي. وغادي تحاولوا ما امكن انكم تبداو ديروا مساج، يا اما بصبعكم يا اما بالمعلقات الصغار كما وريت لكم انا في فيديو سابق. انا غادي نعاود نذكركم بالطريقه. هانتوما بنات كتجيبوا الظهر ديال المعلقه كتفزقوه بحال هكا، شوفوا مزيان، كتبداو كتشدوه عندك التجاعيد هنا. هاد الابتسامه كتكون عندك فيها التكماش بحال هكا، غتمشي عليها هكا. دائما التجاعيد ديال هاد المنطقه كندفعوهم من لهنا، ماشي تجيبيهم من لهنا، دائما تيكونوا العكس. فهمتوني البنات؟ سواء تخدمي بجوج سواء بوحده ما كاينش مشكل. هاد العضلات ديال الوجه وهاد الخلايا كتحرك كتحيا كتنتعش. المساج مزيان للوجه، ما كيدير لا ترهلات لا والو. لو كان كيدير ترهلات ما غاديش يديروه في مراكز التجميل بالزبال ديال الفلوس، كونوا على يقين. هاد لك مع هاد المساج غادي تشوفي وجهك كيفاش غادي يولي، راه غادي تجبد وما غاديش يبقى فيك تكماش نهائيا. راه بوتوكس طبيعي وفابور تقريبا. شنو هي 5 دراهم. الحليب راه هو في الدار، زيت الورد راه ما كتخطى دار. كاع الناس اللي كيديروا الوصفات كتلقاي عندهم يعني كيهتموا بالتجميل وبالجمال ديالهم، راه كتلقاي عندهم زيت الورد. في حاله لا كان عندك هنا غادي تمشي معاه بهذه الطريقه، هكا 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 صافي. البنات كاع البلاصه اللي عندك فيها التكماش، بالنسبه لهادو اللي كيقولوا لي عندنا التكماش هنا، هانتوما البنات والله الا كتحسي بواحد الراحه وواحد الاسترخاء زوين. واللي ما بغاتش تخدم بالمعلقات غتخدم غير بالصبع، غير هكا. ها شوفوا البنات، شوفوا راه ها كيتلصق وجهي كيتلصق، كتحسي بانه تشبع. بعد ما كنديروا هذا المساج هذا وكنساليو يعني كنماسيو الوجه ديالنا مزيان. البلاصه اللي فيها التكماش الا كان في الجبهه غادي تفزقي مزيان يعني باللي يديك اولا المعلق، وغادي تبداي كديريها ناحيه الشعر. ما تجبديش تكماش لتحت، غادي تبداي تطلعيه العكس ديال التجاعيد، غادي تمشي بالعكس ديالهم يعني كترديهم. كوني على يقين انك الا تبعتي هذا المساج هذا وهاد النصائح وهاد الوصفه مده ديال 3 ايام غادي تشوفي الفرق. انا بعدا انا غادي نغسل وجهي غادي تشوفوا الفرق من اول استعمال. راه كيعطي هاد اللمعان، انا كيعجبني كتباني بحال حكيتي وجهكم دوشه نيت، وكيعطيك واحد الوجه مجبد مزيان. صافي البنات انا غادي نغسل وجهي ونوريكم شنو غادي ديروا. هانتوما بنات انا بعد ما غسلت وجهي، هانتوما كتشوفوا باقي فيه الماء، صافي كتنشفيه وكدهنيه بالزيت اللي نتي موالفه كدهني بها. بحال انا مثلا كنفضل الزيت ديال جونسون، زيت الاطفال، ما فيهاش مواد حافظه، ما فيهاش اضافات يعني شي حاجه اللي هي مضره بالبشره. ردوا البال، شوفوا كيفاش كيولي الوجه كيبري كيلمع، وخليوه تينشف. يعني انا اثناء التصوير انا يعني قوميت معكم اولا درت المساج معكم عفوا مشيت غسلت. اما بالنسبه لك انت غادي ديري المساج وغادي تخليه تينشف، تتحسي بالبشره نشفات. من بعد غسلي وجهك عادي، دهنيه بشي زويته وسيري تنعسي. هذا المساج هذا غادي تبقاي ديريه مره في النهار، يعني نهار ونهار لا، ومره في النهار.
كل ليله قبل لا تبغي تنعسي عفوا، ومع المده فاش حصلتي على النتيجه اللي بغيتيها صافي غادي تبداي ديري نهار يومين لا، او نهار لا، يعني كتبداي كتنقصي. اما في الاول فاش كتكوني باغا نتيجه يعني مازال ما وصلتيش لداكشي اللي بغيتي، ديريها يوميا صافي. كنتمنى البنات ان الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. انا بعد هذه الوصفه كتعجبني وكتحمقني وتشاركتها معكم باش تعم الفائده، وشكرا للاخت اللي نصحتني بها. تهلاو في روسكم والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله.